المهم هادي deuxième fois كنجيو هنا، ولكن جينا بهذا البيس هذا. Alors دابا يمكن كتشوفوا هذا العامل هذا، هاد الشريطات اللي كاينين في الارض كيعمروهم هو والاخر، راه هو بالسطل. هذا هو اللي كيتسمى l'entretien، وهذا ما ينقصنا حنا في الطريق. كتكون غادي كتلقى ها الطبيعة هنا، الطبيعة هنا، هما غاديين كيعمروا. وهنايا شوف شحال ما كنت نهضر على البيس، ولكن انا بالنسبة لي هذه اولى، وهذه رسالة للمسؤولين ديالنا، راه ما كيخسروا والو. سطيل ديال السيما، 10 د الناس، عندنا البطالة غير هي، نعطي للناس فين تمعش en même temps داك الاصلاح، والناس كتشوف داك الترقاع، ماشي ديك الحلول الترقيعيه حنا ديالنا، ما كطيحش الشتا كتقلع ال bagage كامل. هادو تلقى السيما مضبوط داكشي وعندهم un contrôle، je suis absolument sûr. واخا ما حضرتش معاهم، ولكن كنعرف الانسان ملي كيعمل شي حاجة من قلبه راه دائما ربي كيسهل والنتائج ديالها كتكون ايجابية. رجع للبوس هذا City Tour، بحال هذاك اللي كاين في طنجه، وهذاك اللي كاين في طنجه صافي 5 minutes نطلع للفوق ونكمل لكم. Bon من اعلى البيس هذاك السيد اللي قلت لكم، هانتوما سيد او سيده الله اعلم، حيت كاين اللي راس هنا بزاف، عرفتي في مطعم كتلقى 5 6 ديال الاجناس، وصعيب كلهم كيهضروا بلغه موحدة، ماليزيا كنظن ولا الملاويه ولا اش كيسميو. هاد البوس كاين بحالو في طنجه، و كنشجع الناس انهم اللي je l'ai vu. لا هضرت على هذا الصديق ديالي هو نفسه، كيقول لي شوف الناس كيفاش. هذا ما ينقصنا حنايا، هذه رسالة لدوك المسؤولين ديالنا. كما قلت عندنا البطالة، عندنا style ديال السيما، ولكن السيما contrôlée عاود، ماشي غدير عاود غير الرملة وتطيح الشتا وتقلع ال bagage كامل. Donc وكتبقى دائما الدنيا نقيقيه. احترافي كيحترم النوم. كيدير داك الشكيلات هكا ملي يلبسوه ما غادي هما هادو déjà راه دازو من هاد الجهة هادي. راه الاخر عاود فينا هو، راه ماشي غير يجيو حنا غير نهضر على راسي، العقلية ديالي دابا ما نديرهاش، ولكن من قبل كنت نقدر نديرها. كندوز كنلقى السيما خصني نمشي نحط رجلي تما باش نخلي l'empreinte ديالي، j'étais là-bas. قبيح قبيح. Bueno l'autocritique. قلت هذه رسالة للمسؤولين ديالنا، الله العظيم زعما ماشي كنقول انا جيت لهنا، لا انا فين ما كنجي كنحمل معايا الوطن ديالي، et en même temps كنشوف الحويجات اللي عندنا مزيونين، عندنا الاكل مزيان، عندنا الناس en général، je parle en général، الناس مزيانين عندنا، ولكن عندنا نقاط ضعف ديالنا، عندنا نقاط ضعف ديالنا. كنحترموا السياقه. انتم شفتوا شحال دابا وانا كنصور ما كاينش كلاكسون، حتى شي واحد ما كلاكسون، والامن تقريبا ما كيباناش، ما كاينش، ولكن suis sûr بانه كاين الكاميرا ديال المراقبة، ولا غير دير شي كعيه غتلقاهم حداك، ولا ربما contrôlé par. ها هما كنهضروا على الكاميرات، ها هما فين ما مشيتي partout partout كاين الكاميرات. Donc الدولة عندها السبل ديال المراقبة وتراقب المال العام ايضا باش ما كيوقعوش les fuites، والمواطن اللي كيشوف البيس نقيقي والسيد راكب محترم وهذا يبقى. حنا عندنا البيس ما كيجيش في الوقت ديالو، وكتلقى بنادم باركيلو في بلاصتو، ال circulation كيبداو يتسابقوا معاه، ما عندنا مشكل، عندنا مشكل. Donc كيجي معطل، ملي كيجي معطل داك اللي كيتسنى طالع له الدم كيطلع كيهرس صعيب صعيب هادشي. الحل ديالو انا صراحة غنعرف كربطو دائما بالتربية والتربية. التربية والمحاسبه، المحاسبة ادق بالقانون بالقانون. بس ايجابي.